السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في ناس كتير بتعاني من موضوع القشرة، وموضوع القشرة مش لاقيه له حل مع انها عملت حاجات كتير ووصفات كتير وعلاجات كتير، بس ما فيش فايدة خالص. انا النهاردة على السريع كده قررت اعمل لكم الوصفة الرائعة دي، جميلة جدا وبتجيب نتيجة حلوة جدا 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 عن تجربة شخصية. طبعا الوصفة دي بسيطة جدا، ما فيهاش اي حاجة، وسريعة ومفعولها سريع ونتيجتها سريعة. نحتاج نمشي عليها شوية لان هي كمان بتعالج فروة الراس، ما بتعملش اي التهابات او اي حساسية، وبتعالج لنا القشرة اللي في شعرنا، لان احنا بنعاني من القشرة وبتنزل على هدومنا فبيكون المنظر مش حلو. ان شاء الله الوصفه دي هتجيب نتيجه على طول، نستمر عليها على طول على قد ما نقدر لغايه ما تتقطع القشره خالص من عندنا. وان شاء الله لما تتقطع القشره نهائي هنستعملها بشكل علاجي مره كل 15 يوم او مره كل 10 ايام، بس علشان ما يرجع لناش الموضوع تاني ونرجع نعاني منه. يا ريت تكتبوا لي في التعليقات، انا بحب ارائكم دايما في التعليقات، وبحب انكم تجربوا الحاجه وتكتبوا لي في التعليقات. كل اللي هنحتاجه معانا نص ليمونه عاديه جدا جدا او سيترون او حامض على حسب ما بيتسمى في كل بلد، وهنحتاج خل ابيض ده فارم فود. انتوا ممكن تستعملوا اي خل عندكم متوفر، مش شرط خل تفاح خالص، يستحسن الخل الابيض هيكون احسن وافضل بكتير. كل اللي هنحتاجه الخل والنص ليمونه، وهقول لكم على الشامبو المناسب ان شاء الله عشان ان الوصفه تنجح معانا بنسبه 100% ان شاء الله. فتابعوني لغايه اخر الفيديو عشان تعرفوا كمان الشامبو الحلو اللي فعلا عن تجربه، وهقول لكم كمان بديل ليه لو ما عندكمش. هنجيب حاجه زي كده وهنعصر الليمونه بتاعتنا عادي جدا. انا مش محتاجه غير الميه بتاع الليمون بس. نص ليمونه تكون حلوه شويه، يعني مش صغيره خالص، يا ريت النص ليمونه يكون كبير شويه. هعصرها كويس. تمام كده. وهاخد على نص الليمونه فنجان من الخل. يعني مش هنملاها قوي بالطريقه دي. ان شاء الله لما تستعملوها، وتفضل عندكم حاجه تستعملوها، لان احنا الوصفه دي هنستعملها يوم ويوم لا، لو تفضل حاجه ممكن نسيبها في التلاجة ونستعملها المره اللي بعدها وهكذا. هنقلب المكونات دي معانا كويس جدا. انا هحطها في بخاخ وهرجع اقول لكم هنستعملها ازاي والشامبو المناسب مع الوصفه دي. وزي ما انتم شايفين انا حطيت الليمون والخل. اللي ما شافش الفيديو، انا حطيت نص ليمونه معصوره وفنجان خل ابيض، خل عادي جدا اللي هو بتاع السلطه، مش شرط خل تفاح، بالعكس الوصفه دي يستحسن فيها الخل الابيض. هحطهم في بخاخ زي ده، هرجه كويس جدا جدا معايا بالطريقه دي. كل قبل استعمال هرجه بالطريقه دي. طبعا المطلوب ان انا افرقه على فروه راسي كويس جدا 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 من الجذور للاطراف. اهم حاجه ان هو يوصل لفروه الراس. بعد ما هبخ على شعري كله هدعك شعري كويس جدا جدا لغايه ما احس ان في حرقان سنه، اكيد هيبقى في حرقان، خل وليمون اكيد هيبقى في حرقان، فعادي نستحمله، مفيش مشكله خالص. الطريقه بقى ان انا بعد ما افرقه على شعري هسيبه لمده ما تقلش عن ساعه او ساعه ونص على شعري، وبعد كده اغسل شعري. وهنيجي لموضوع الشامبو اللي انا قلت لكم عليه، هو معروف جدا جدا، هو كلير للقشره. بس الناس اللي مش متوفر عندها الشامبو ده، يستحسن في الفترة العلاج دي تستعمل شامبو للأطفال، يستحسن. ده شامبو كلير معروف جدا والقشرة، بس طبعا لو استعملناه لوحده مش هيجيب نتيجة، وعن تجربة لازم نعمل الوصفة دي الأول، نفرقها على شعرنا كويس جدا وندعك الفروة كويس جدا، ونستمر على الوصفة دي فترة كويسة جدا، ونستعمل الشامبو الكلير ده. بعد كده لغسيل الشعر هنسيب الخلطة دي على شعرنا من ساعة لساعة ونص، ونغسل شعرنا عادي جدا. لو مش متوفر زي ما قلت لكم شامبو كلير، يفضل فترة العلاج نستعمل شامبو أطفال. يا ريت تكتبوا لي في التعليقات. انا الوصفه دي ان شاء الله وصلت لها عن تجربه، فانا عاوزاكم تجربوها وتكتبوا لي في التعليقات. بشكركم جدا وبشكر كل الناس اللي تابعتني، وبتمنى ان احنا نشير الفيديو عشان الناس كلها تستفاد معانا. ميرسي ليكم جدا جدا، والسلام عليكم.